عليكم متابعي مرسيدس سي 350 2010 أول عدسة موجود أصفر حتى بعد ما في باور أنا تركب على هنا عدسة كيف يجي شوف باور شغل دي ما شاء الله سويفول أنت إيه شيء سيارة يريد عدسة موجود تعال موبايل جيت 4x4 D1 عليكم متابعي مرسيدس سي 350 2010 أول عدسة موجود أصفر حتى بعد ما في باور أنا تركب على هنا عدسة كيف يجي شوف باور شغل دي ما شاء الله سويفول أنت إيه شيء سيارة يريد عدسة موجود تعال موبايل جيت 4x4 D1 عليكم متابعي مرسيدس سي 350 2010 أول عدسة موجود أصفر حتى بعد ما في باور أنا تركب على هنا عدسة كيف يجي شوف باور شغل دي ما شاء الله سويفول أنت إيه شيء سيارة يريد عدسة موجود تعال موبايل جيت 4x4 D1